بونسوار مي زيليف. دونك اليوم كيف ما قلت لكم غادي نخدم معكم برودكسيون اليوم. لقيت بزاف لي كومونتير باغيين البرودكسيون بالنسبه للتلاميذ ديال السانكيام. غير هي حاجه وحده، لي برودكسيون عندكم مختلفين. كاين الاستاذ اللي داير تكست ناراتيف ديسكريبتيف ارغيومونطاتيف وكل تيب، وكيعطيكم واحد السوجي معين اللي تهضروا عليه. يعني دابا اللي يقول لي في كومونتير خدمي معنا تكست ارغيومونطاتيف، يعطيني مثلا سوجي اللي عطاكم الاستاذ باش نخدم معك هذاك السوجي، يعني باش نعاونك اكثر وتعطيني السوجي ديالك. اللي عنده مثلا تكست طام شي تكست ديسكريبتيف في الوصف، كتبوا لي مثلا، كتبوا لي لي سوجي اللي كتخدموا، الانشاءات اللي كتخدموا في قسم، لي سوجي وانا نخدموا معاكم. حيت هو الاستاذ نهار الامتحان يعطيكم شي حاجه قريبه لداك لي سوجي اللي كان كيعطيكم. يعني ما تخليوش غير هكا فاغ، عطيني ارغيمون ولا هادي، عطوني بالضبط اللي كتخدموا باش بالضبط نخدم معاكم داكشي باش يجيكم امتحان سهل. يعني ما نخرجش انا بايد نبقى نحط شي حاجه، حيت لي زارغيمون راه فيهم بزاف. يعني راه موضوع في نص فيه الحجه حجاجي، يعني نقدر نهضر على اي موضوع ونعطي لي زارغيمون ديالي. عطوني بالضبط داكشي اللي نتوما كتقراو باش ما نخرجش على الموضوع وتبقاو غير كتضيعوا الوقت. وعاد بالنسبه للقواعد راه قلت لكم غادي نخدمهم. راه الفيديو كيتحط لي ما كنلقاش الوقت، ما كنتيليشارجي، ما كنخدمش بشي كاميرا غير بالتليفون، والتليفون كياخذ ليا الوقت. انا كنخدم اكثر من ثلاثه لي فيديو في النهار معاكم، ولكن اي واحد كيبقى واخد لي وقت بزاف باش انه يتشارجا. ولكن غنحاول ندير مجهود اكثر في هاد الايام. دونك نشوفوا دابا السوجي اللي عندنا. كيف ما هنا قلنا غنخدموا اليوم نص حجاجي ارغيومونطاتيف، ومن بعد نشوفوا ناراتيف اللي وراه، ومن بعد ندير لكم ديسكريبتيف نبقى نتبع بحال هكا بالترتيب. سوجي قال لك certains gens préfèrent la vie paysanne، كيفضلوا الحياة ديال البادية. بيزان يعني فلاح، بيزان بيزون. دوطخ وحدين اخرين باغ كونطخ، يعني ضد، كي افيرميو كيأكدوا كو لا في اون فيل اي بلو بينيفيك، ان الحياة في المدينة اني افضل من الحياة في البادية. هاد السوجي هذا متعلق باش باللي كيقرا لافيسيل وبالنسبه اللي كيقرا اوشون، حيت بجوجهم في العروبيه. لافيسيل يعني داك السوق وداك الوصف راه ديجا عطيتكم داك الانشاء ديال السوق، وبالمناسبه اننا رتبت لكم الفيديوهات في بلاي ليست. وبالنسبه اللي كيقرا اوشون يعني لا فيل راه كتقراو في الشوميير وداكشي الباديه. دونك هذا الموضوع متعلق بهم بجوج، يعني اللي كيقرا هذه في الامتحان ولا هذه ممكن يتحطوا بجوج. كو بونسيفو، اش بان ليكم؟ اذا حنا في هذا السوجي هذا غنهضروا على الناس بجوج اللي كيبغيو المدينه، ونقولوا لي زارغيمون ها علاش كيبغيو، والناس اللي كيفضلوا الباديه ها علاش وعلاش. يعني خصنا نعطيو لي زارغيمون. قبل ما نصايب لكم موضوع ديما كيف ما ديما غادي نعطيكم بعدا غير لو بلان، الطريقه كيفاش تخدموا باش في الامتحان الا تحطيتو في الوضعيه ما تبقاش عوال على انك تنقل ما عندك منين تنقل. تشوف بعدا الطريقه اللي تخدم بها نص حجاجي، وهو كيتمشي على المقدمه وعرض وخاتمه، يعني موضوع. بالنسبه للانتروداكسيون هنايا كيف ما كتشوفوا الطريقه كيفاش غنخدم الانتروداكسيون. donner une petite perception sur la vie paysanne et sur la vie en ville. يعني كدخله اول حاجه ندير مثلا نعطي واحد الملحوظه ولا شي بدايه على الحياه في المدينه والحياه في الباديه مثلا كمقدمه، هذه ممكن نديرها، ولا نهضر بصفه عامه. ومن بعد السطر الثاني في المقدمه montrer qu'il s'agit d'une question de préférence، نبين بلا راه كيهضر على واحد المساله ديال لو شوا، اختيار. نقول وناس كتبغي هذه وناس اخرى كتبغي هذه. ومن بعد في السين طرح بروبليماتيك، السؤال اللي نطرحه باش ندخل نيشان الديفلوبمون العرض. نشوفوا دابا مثال من الانتروداكسيون كيفاش غنخدموها. ces dernières années beaucoup de gens، يعني هاد السنين الاخرى بزاف ديال الناس بريفير سانستالي على كومباني، كيفضلوا انستالاو فاش في لا كومباني باديه. اي دوطخ بونس، يعني بحال اللي كنعاود انا السوجي. هذه الطريقه السهله انك باش نقول لك هضر، عطي بيرسيبسيون على، ولا عطي واحد الديفينيسيون على واحد لو تام معين، ما يكونش عندك افكارنا امتحان. اذا غتخدموا بهذه الطريقه هذه، هذاك السوجي اللي عطاك الاستاذ انت تعاودو بطريقه اخرى، حيت هو قال لك ناس كتبغي الباديه ناس كتبغي هذه، اذا انت تعاودها. ces dernières années beaucoup de gens préfèrent s'installer à la campagne كيبغيو هذه. et d'autres pensent que la ville، وتا العكس تقول. اي وحده اخرين كيظنوا العكس، يعني كتعطي العكس ديال الهضره، نفس طريقه السوجي غير كتغوفورموليها بطريقه اخرى، وكطرح السوجي باش يدخل، او كطرح السؤال. دونك et d'autres pensent que la ville
المدينة constitue le côté pratique de la vie يعني هي أساس الحياة. alors laquelle de ces deux points de vue semble logique يعني إذا كنقول شكون هاد لي بوين دو في اللي كيبان ليا منطقي. وانا ملي كيكون عندي هكا ناس كنهضروا على هادي وناس الاخرين اكس ديالهم في الديفلوبمون خصني نهضر على الناس بجوج وما عنديش هذاك يعني ما نزيدش حتى دابا نتوما ماشي سيزيام باش نخدم معكم بديك الطريقه ديال لو بلان دياليكتيك ونعطي في الاخر لو بوين دو في ديالي انا نهضر على الناس بجوج وصافي. دونك هنا ديفلوبمون الطريقه اللي غنخدم بها الديفلوبمون اول حاجه انا خصني نهضر على الناس بجوج ياك. شنو خصني ندير؟ انا نهضر على الناس بجوج. اول حاجه باش يعرفني الاستاذ انني انا نبدا بالناس اللي كيبغيو المدينه ولا نبدا بالناس اللي كيبغيو العروبيه خصني ندير واحد المقدمه في الديفلوبمون. مقدمه في الديفلوبمون يعني عندي واحد الدخله نقول يعني تبين للاستاذ بلي انت راك غادي تهضر على الناس اللي كيبغيو المدينه يعني دير شي جمله اللي تبين عاد تهبط وتعطي لي زارغيمون ديالك ماشي نيشان تقول اولا حيت كيبغيو هادي وهادي وثانيا يعني ما عرفكش على من كتهضر. اذا هذا هي الجمله اللي ممكن دير. نشرحها لكم. قالك certains pensent que la vie dans la campagne présente une joie. بعض الناس كتظن ان لا في الحياه في لا كومباني الباديه بريزونت اون جوا كتقدم واحد الفرحه كي سو ريفليت سور لا بسيكولوجي اللي كتعكس على النفسيه دو سون هابيتون اللي ساكن فيها بور بليزيور ريزون يعني وهادشي اللي كيقولوا لعده اسباب. وعاد نبدا نعطي لي زارغيمون ديالي. يعني انا ملي كنقول بعد هاد سيغتان اللي كتظن هذه بديه يعني كتبين انهم كيبغي ملي كنقول لك كتقدم اليوم الفرح وديالي ما كنهضر الناس لا كومباني. اذا دابا نعطي لي زارغيمون استاذ ملي يدخل يقرا الحجج ديالي عارفني في الدخله الاولى درت ان الناس الباديه. اذا هاد لي زارغيمون عندهم علاقه بالناس ديال الباديه ما يمكنش تلحقنيش نكتب لي زارغيمون. دونك هادو اللي بالخضر هما اللي زارغيمون الطريقه كيفاش ندير يعني ندير دابور يعني اولا زايد نعطي لارغيمون الاولى ديالي ومنين نعطيها نشرح يعني نقول علاش كيبغيو هذا قبل هذا الشيء ونشرح علاش مثلا نشرحها ولا يعني ولا نعطي شي اكزامبل. اونسويت منين ثاني بغي نعطي لارغيمون الثانيه ندير اونسويت نعطي لارغيمون الثانيه زايد اكزامبل ولا اكسبليكاسيون وندير اونفان يعني واخيرا ونعطي لارغيمون ديالي يعني على الاقل 3 صافي. وندوز دابا الناس اللي كيبغيو المدينه ندير لهم حتى هما دخله عاد نعطي لي زارغيمون. مثلا دوطخ باغ كونطخ ديز كو لا في وحدين اخرين يعني العكس كيقولوا كو لا في يعني لا في اون فيل الحياه في المدينه ا دو نومبروز زافونتاج يعني عندها بزاف ديال الايجابيات اي الزامات يعني كيعطيو هاد لي زارغيمون سويفون ونعطيو دابا لي زارغيمون ديالهم بنفس الطريقه ديال الاخرين. لارغيمون الاولى الثانيه الثالثه يعني على الاقل يكونوا عندي 3 ديال لي زارغيمون. دابا نشوفوا الديفلوبمون كامل بلي زارغيمون بكلشي. نبدا البدايه الاولى اللي مبين الناس الاولين كيهضروا على لا كومباني. certains pensent que la vie dans la campagne présente une joie qui se reflète sur la psychologie de son habitant pour plusieurs raisons لعدة أسباب. أن المدينة أن البادية زوينة. d'abord أولا l'être humain est à l'abri de toutes sortes de pollution أنه مدرج من جميع الأنواع ديال التلوث. ونشرح دابا نعطي اكسبليكاسيون هو مدرج من التلوث ورينا كيفاش شرح لينا كار ونبدا نشرح دابا يعني ضروري خصني ندير اكسبليكاسيون ونعطي شي اكزومبل في لارغيمون ديالي باش كنزيد نقوي لارغيمون ماشي كنعطيها هكا عشوائيه. دونك نشرح كار il profite d'un air يعني كي بروفيتي من واحد الهواء نقي صافي بيور لا فيردور الخضره اي اوسي لا نوريتور سين اي بيو والماكله صحيه وبيو طبيعيه. نزيد لارغيمون الثاني اونسويت لو سيلونس يعني من بين الحاجات الزوينه اللي في البديل اللي انا خصني نذكرهم نعطي لي الحويجاج ديالي. ensuite le silence absolu يعني السيلونس كانت المطلق ما كاينش صداع با دو فاكار ما كاينش ضجيج با دو ستريس ما كاينش التوتر il jouit des sons des oiseaux وانك تستمتع يعني هذا اللي ساكن في الباديه بالاصوات ديال العصافير اتسيتيرا. المهم كتعطي واحد الحاجه اللي كتبين ان هذا الستريس ما كاينش والصداع ما كاينش والحاجه الزوينه اللي كاينه. اذا نعطيو لارغيمون الثالثه فينالمون واخيرا لي جون سون سامبل والناس فيها بساطه يعني سامبل اكيون اي جينيرو يعني كيستقبلوا عندهم وجينيرو كريمين. زعما هادو من بين الحاجات اللي نشوفوا دابا الناس اللي كيبغيو المدينه وعلاش. D'autres par contre disent que la vie en ville a de nombreux avantages
يعني الحياة في المدينة عندها بزاف ديال الايجابيات. ils émettent les arguments suivants، كيعطيو هاد les arguments suivants يعني ونبداو نعطيو l'argument الاول. premièrement la ville، نبدل داك d'abord. premièrement la ville a ses qualités، يعني المدينة عندها لي كاليتي ديالها الايجابيات ديالها par rapport à la vie paysanne، يعني مقارنة مع الحياة اللي في البادية. il existe de fortes chances pour trouver un emploi. مثلا نعطي علاش هي هاد المدينة احسن، كار ها هي انا كنشرح دابا كار il existe، حيت كاين دو فورت يعني فرص للعمل. دوزيامون ثانيا اون فيل في المدينة il existe plusieurs moyens de confort، كاين بزاف ديال الوسائل ديال الكونفور الراحة، اللي ماشي الراحه انك مرتاح، ولكن شي حاجه اللي ما كاينش بديه، مثلا الالكتريسيتي، لو بوطابل، الماء صالح الشرب اللي كاين اون روبيني اللي كيكون في الروبيني، تو لي سيرفيس بوبليك كاع يعني المصالح البوبليك العموميه اللي كتمشي لها، ما كتقدرش تمشي تسافر من بلاصه لبلاصه باش تلقى مثلا شي اداره. فينالمون اخيرا إليغين يعني اي يعني إيكغيك كتعود على المدينه غير اون ديفيرسيتي دو ليو، كاين بزاف ديال الاماكن دو ديستراكسيون اللي كترتاح فيهم تبدل فيهم الجو، اي دي زوندغوا ريلاتيف على كولتور، واماكن يعني اماكن ديال الترفيه ديستراكسيون، واماكن ديال اللي ريلاتيف اللي عندهم علاقه بلا كولتور الثقافه، وتقرا فين تمشي تلاهي وقتك ولا فين تقرا، يعني كاين كلشي. اي à l'épanouissement de la personnalité، والازدهار ديال الشخصيه كتولي زعما هكا قويه وكتظهر وكتعرف معلومات. دونك دابا لو بلان كيفاش نخدمو كونكلوزيون، كنسالي كندير شنو ريكابيتولي لو سوجي، كنعاود السوجي كنعطي على الافكار المهمه اللي فيه باختصار، ولا كندير هاد ان بتي ريزومي. نقدر ندير حتى اوفرتور يعني نعطي شي كيسيون اللي كتدخلنا لسوجي اخر عنده نفس العلاقه. نشوفوا ليكزامبل ديال الخاتمه. en guise de conclusion، يعني هذه الدخله اللي خصني نديرها انا باش نقول يعني واخيرا كتعني finalement les points de vue sont différents، الاراء مختلفه. vivre en ville ou dans la campagne est une préférence personnelle، اللي تعيش في المدينه ولا في البيت préférence personnelle يعني اختيار شخصي. l'être humain devrait chercher un endroit، يعني الانسان خصو يقلب على واحد المكان où son âme pourrait vivre paisiblement، الروح ديالو تعيش بيزيبل مرتاحه، يعني بحال المدينه بحال الباديه اللي هو يلقى راحته فيها.